بسرعة بسرعة يلا شباب، يلا يلا. ايدك ايدك. حقوا يا زلمة، رايحين على بيوتكم. روح خالد، روح جداد، روح خالد، روح جداد. ابني مسجون له 4 سنين، ونشكر الطلعة العفو، ونشكر الحزب. ارجعوا ارجعوا. فرحة، يعني فرحة الأبهات والأمهات، يعني من الديمقراطية. ونشكر الإدارة الذاتية على هاي العفو العام الشامل، ونرجو من الإدارة الذاتية أن تصدر عفو عام عن المساجين، وخاصة التقارير الكيدية اللي يعني ضرت بعض الشباب، شبابنا. الله يخليكم، الله يستركم. الحمد لله انه طلع علينا، الحمد لله. الله يوفقكم ان شاء الله. قامت مبادرة مجتمعية من شيوخ وأعضاء وأعيان المناطق المدمرة اللي دخلت عليها الإرهاب أو دخل عليها الإرهاب. فبداية ارتئينا أنه نحن نفتح مجال لأبنائنا وشعبنا أنه يرجع لجادة الصواب ضمن مؤهلات معينة، يلي ما تلطخت ايديه بالدم، يلي ما قام بأعمال عنف إرهابي جرمي، يلي كان أرغم على الانتماء لهم، أو يلي دخل طوعا مشان العيش واكتساب العيش منهم. اليوم بداية ب 610، بس العدد أكبر من هيك، العدد رح يتجاوز أرقام يعني، ولكن نحن لا مغلق عن الإفصاح عن الأرقام هاي. وهي بداية فرصة جديدة للعودة إلى المواطنة. في حال التزم هالسجين اللي طلع أو طلع من بندم إنه أنا بدي أرجع كمواطن عادي، أهلا وسهلا، هاي البلد مفتوحة قدامك. الأمر الثاني، ما رجع لمواطنته، لا، العدالة موجودة والأنظار الأعين الساهرة موجودة لمراقبة هالأمر هذا. أنا خالي بس لا. في واحد مقطوع رجله وانا ادور رجلي ساعه. يا داري.